سلام طفيلات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله تعالى جيتكم في وصفه رائعه كيف ما كتلاحظوا في العنوان: كريم التبييض. كنت شاركت لكم معكم عفوا كريم التبييض السحري اللي كنا عدلناه بالخيار، رائع وتلاقى استحسان عند ياسر من الاخوات ونتيجه رائعه. لي نخلي لكم الرابط ديال هذا الكريم في صندوق الوصف، ولا نخليه لكم في نهاية الشاشة إن شاء الله تعالى باش تدخلوا تشوفوا تعاليق يعني ردود الأفعال اللي جات عليه. يعني مادام أنه هذا الكم الهائل من التعاليق الجيدة، يعني أكثر من السلبية، نفعتهم إلا وأنه عنده نتيجة. لهن نتبعوا نفس المنهاج باش نحضروا كريم ليلي للتبييض الفوري ان شاء الله تعالى، واللي تلاحظي النتيجه في اول 4 ايام استعمالك هذا الكريم. هذا الكريم رائع بمعنى الكلمه. يعني هذه الايام راهو خلق ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي. هذه الايام ياسر من الاخوات الصحراويات تبارك الله بسم الله يعدلوا هذا الكريم، يعني ولا معتمد عندهم لانه يعدل في الليل. وانسان كاين اللي يبغي يرقد به وكاين اللي ما يقدر يرقد به. انا ننصح يعني من خلال استعمالي الشخصي اللي كنت كنعدلو، دريك ليه نبداه معكم كيف ما كتشوفوا كنعدلو فقط على وجهي. ليه نذكر لكم ان شاء الله طريقه استعماله من نوصلوا لديك المرحله. بالنسبه قلت لكم هاد المكونات ديال هذا الكريم غنيه عن التعريف ورائعه. المسألة اللي لاهي نقد نعوضوها بالنسبة للأخوات، لاهي تشوفوا معايا المسألة اللي نعوضوها تقدروا تعوضوها بمسائل. نبداو على بركة الله في المقادير ديال الكريم ديالنا او الماسك ديالنا ان شاء الله تعالى. عندي هون كمية من حبوب الشاي، كيف ما تلاحظوا عندي كمية من حبوب الشاي، تقريبا ملعقة صغيرة من حبوب الشاي. تقدروا تستعملوا اي شاي سواء شعرة سواء مكركب الاخضر، اي شاي عندك ومتوفر عندك. اللي نحتاجو زاد مولي كمية من مايزينا، معلقة يعني متوسطة الحجم ممسوحة ومملوءة بمايزينا. ولين نحتاجو كمية من الحامض، يستحسن انه يكون داك الحامض الاخضر لان فيه واحد المادة كتعطي نضارة وانتعاش للبشرة، داك علاه لونه خضر. دائما بنادم يمشي الخضروات اللي كيكونوا خضرين بحال السبانخ، بحال الفلفله، بحال القرعه الخضراء، بحال البروكلي الخضر، بحال ياسر من الامور هذوك. علاش كينصح الانسان انه الطبيب ياكل بزاف الخضروات الخضرين لانه فيهم واحد الماده كتنفع الداس. من بالك الا عدلتيها ماسك او شربتيها عصير او ياسر من الامور. انا ما كان توفر عندي الحامض الاخضر، هذا استعملت بلاصتو الحامض العادي البرتقالي. بالنسبه اللي بشرتها حساسه وتقول عنه بشرتها حساسه وما يقد يجي معها الحامض، تقد تعوضو بالبرتقال، غيولي عندها كريم ليلي بالبرتقال. هذا هو الفرق. يعني المكون الرئيسي من هذا الشيء كامل يعني 2 مكونات اللي هما اللي بانين عليهم هذا الكريم، اللي هي حبوب الشاي والحامض. لهي بالنسبة للأخوات اللي بشرتهم جافة كنركز على هذه المسألة. وبالنسبة للأخوات اللي بشرتهم مختلطة يعني عادية، كيستعملوا فيه زيت من الزيوت اللي تختاريه اللي عندك واللي تجي لك مع بشرتك. باش لانه الحامض كينشف البشره. اي ماده حامضه فيها كميه من الحمضيات من الحموضه كتنشف البشره، هذه معروفه. وبالنسبه للاخوات اللي هذا بشرتهم دهنيه، يقدروا يستغنوا عن الماده الدهنيه. وإلا عدتم من النوع اللي كتبغوا بشرتكم تكون دهنيه يعني تقدروا تستعملوه. هذه بالنسبه مسألة بغيت نوضحها. دريك الطريقه ديال هذا الماسك هي اسهل ما يكون. اول مسألة وكاين مكون اخر بلاتي نمشي نجيبو ونكملوا الفيديو ديالنا. اسمحوا لي انا نسيت ما حطيت هذا المكون الاخير اللي ضروري ما نجمعوا به هذا الكريم، اللي هو كميه من الماء، يعني كميه معقوله من الماء اللي لا يتسلق لنا الحامض على هذا الشكل. يعني تخليه، لاننا هذا الحامض ما نديروه خضر كيف هكاك في الوصفه اللي عندنا والكريم اللي عندنا. لا نحن نسلقوه لين يتسلق مزيان، يلين يتسلق مزيان بواحد الطريقه يعني يولي كي الزبده. لا يسلقوه هو ولا حبوب اتاي، يعني الشاي الاخضر، نديروهم مع هذه الكميه ديال الماء. وبالنسبه للماء يستحسن لو عندكم ماء الشتاء يعني ماء الغدير
يستحسن، يعني إلى يعطي لكم نتيجة رائعة جدا. ما عندكم ما شتا تقدوا زاد مولي تلقوه في الماء المعدني، يعني الماء المعدني، ماء القنينات اللي ينباع عند المحلات التجارية وكذا. واللي ما عندها ما توفرت تقد تستعمل الماء عادي. انا هون عندي الماء المعدني يا غير بماء الغدير، راه نتيجة رائعة. وكنركز على هذا المسألة ديال ماء الغدير. الطريقة خواتي له نسلق هاد الحامض وحبوب الشاي في الماء، ومن بعد ما يتسلقوا له نتلاقاو باش نشوفوا تتمة الوصف باذن الله تعالى. من بعد ما رجعت لكم، بعد ما هذا طيبنا الحامض وكمية اللي عندنا من اتاي، معلقه صغيره من اتاي، بلاتي نسد الشرجم كان حس الحديد. قلت لكم بعد ما طيبنا الحامض وماء الغدير او الماء المعدني او الماء العادي فقط الا ما متوفر عندك اي مثل من دون المسائل اللي ذكرت. حاولوا انكم اخواتي الى عدتم من نوع ما ديروا. انا درت يعني خدمه معوده على جوج، داك علاه لازم عليكم اخواتي العزيزات انكم تقبضوا هذا اتاي ديروه في كميميسه وديروه مع داك الحامض يطبخ. الى عدتم ما بغيتوا كيف هاد الخلاصه عدتم من النوع اللي كيبغي الكريم يعود على شكل كوماج، تقدروا تخلوا فيه هذا الشيء. انا هون بعد ما طاب لي الحامض واتاي وماء الغدير ولا عندي كيفتها كيف ما تلاحظوا داير خاتر على هذا الشكل. طحنته وصفيته في الصفايه واستخلصت هذا التخت ديالو. هذا التخت ما ليه نلوحو، ليه نعدلو على شكل كوماج في الماسكات الاخرين. يعني ملي نبغي نعدل شي ماسك اللي نحتفظ فيه في الثلاجه في مكعبات، ملي نبغي نعدل شي ماسك نجبدو ونديرو على شكل مكعب على البشره ديال الوجه ديالي، ونحاول اني نعدل به قماش. عاد ديك الساعه نعدل ان شاء الله تعالى ماسك. هذا بالنسبه للمساله. هي غير هذا الماسك حاولوا انكم ما تعدلوا شي قماش قبل منه، لانه يعني ما تحاولوا انكم ما تعدلوا القماش، يعني فقط يكون وجهك مغسول ونقي وعدلي هذا الكريم. كيف ما كتلاحظوا انا هون عندي كميه من مايزينا اللي قلت لكم معلقه متوسطه الحجم، عدلت عليها كميه من الماء ذوبتها فيه لان هذا نكبها على الخليط اللي عندي هون. حاولوا انكم ما تكثروا مايزين، تقدروا تكثروها غير بحكم ان الخليط لا يجمد لكم قبال عن اللازم. يعني لازم عليك انك تشوفي عينك ميزانك اللي لا يجمع لك الكريم وفي نفس الوقت يخليه ليس يعني مطلوس. هون لا يرجعوا على النار يطيب عندي لين نشوفوا القوام ديالو اللي يخليه لنا على شكل كريم، ومن بعد لين نتلاقاو باش نشوفوا الاضافات اللي نضيفوا على الكريم ديالنا والنصائح وطريقه الاستعمال. اذا اخواتي هذا هو الكريم ديالنا من بعد ما درتو على النار. يعني درتو يعني تقريبا شي 2 دقائق. الا لاحظتوا ان الخليط اللي طحنته في الاول ديال الحامض واتاي والماء اختار، حاولوا انكم تضيفوا له كميه قليله من الماء باش كانوا يتخلط لنا الخليط. هون عندي هذا الكريم على هذا الشكل. ما تخلوه يتجمع لكم قباله، لانه الا خليتي المايزينا طيب اكثر من القياس اللي تولي لك على شكل كريم عاقده، يعني غتولي قاصحه. ملي تدخليها للثلاجه تبغي تخرجيها تجبديها غتلاقيها كيل جيل، يعني كيل جيلاتين، يعني غتولي دايره كيل جيلاتين. داك علاه حاول انك تخليها مخففه كيفتها. في هذه المرحله اخواتي العزيزات هذا الكريم لا نضيفوا له اي زيت من الزيوت اللي عندنا. بغيتوا تضيفوه في هذه المرحله، بغيتوا تخلوا حتى تغسلوا وجهكم من الكريم وتعدلوا معاه كميه من وتدهنوا وجهكم وترطبوا وجهكم. كلتا الحالتين زينه. بالنسبه للمسألة اللي نضيف انا هون كميه من زيت اللوز راهو رائع في البشره. نضيف واحد تقريبا ملعقه صغيره من زيت اللوز. اللي نخلط على هذا الشكل. هذا زيت اللوز كيخلي لنا الكريم ما ينشف لنا البشره، خصوصا بالنسبه كنركز على هذه المساله بالنسبه للاخوات اللي عندهم بشره جافه او عاديه. نضيف كميه الملح. بالنسبه للاخوات اللي عندهم بشره دهنيه كيف ما قلت في اول الفيديو، يمكن لكم اخواتي انكم تستغنوا عن الزيوت وتكتفوا فقط بالتونر. بعد ما تغسلي الكريم ديالك تستعملي تونر.
طريقة الاستعمال هي أننا أخواتي العزيزات كنوضعوه دائما أي كريم كيف ما بغى يكون غيفوت عنا أكثر من 7 أيام إلى 10 أيام في الثلاجة. خاصنا نعقموا البطة اللي لاهي نعدلوه فيها. أنا دريك عندي هاد البطة كيف اني عقمتها، راهي كانت في البخار، داك علاه تشوفوا فيها كمية من الماء. ليه نحاولوا أننا نوضعوا الكريم ديالنا من بعد بطبيعة الحال ما برد. أنا بيا عجلانة وبغيت نوريكم جميع المراحل ديال الفيديو. نوضعوا الكميه اللي عندنا ديال الكريم في البطه. بالنسبه لهذا الكريم تقدروا اخواتي انكم تخلطوا معاه كميه من الحمص مطحون الا بغيتوه يعطيكم نتيجه اسرع من فوق ما تخيلوا. تقدروا تخلطوا معاه العدس مطحون مغربل، يعني يكون ليس يعني مغربل كي الدقيق باش ما يحرش لكم ما يجرح لكم البشره ديال الوجه ديالكم. بغيتوا زاد ملي اخواتي العزات هذه الوصفه تخلطوا معاها الروز مطحون. في المرحله ديال ملي كتوضعي النشا تخلطي معاها روز مطحون او حمص او اي مبيض من المبيضات يكون بودره. هذه بالنسبه للمساله بغيت نذكرها لكم. طريقه الاستعمال اخواتي العزات هي اننا راهو شويه حامي، كيف ما كتلاحظوا راه بدا كيجمد عندي. وهذا الكريم حاولوا انكم ما تخافوا منه ملي ديروه في الثلاجه وتبغوا تجبدوه مره اخرى رانكم لا يتلاقاو شويه بحال صاحلكم او ولا جامد. حاولوا انكم ملي تجبدوه تديروا عليه قطرات من ماء الورد او ترغني فقط ايدك بكميه من الماء كيف ترغني ايدك كميه من الماء وتحاولي انك تقبضي الكريم وعاد تعدليه على البشره. طريقه استعمال الكريم هي دائما من الليل نكون غاسله البشره ديال الوجه ديالي، نوضعوا على البشره ديال الوجه والرقبه ونحاول انني نخليه واحد المده ديال ساعه ساعتين 3 سوايع على الاكثر 3 سوايع. 3 سوايع انا من نوع الكريمات اللي ما كنخليهم يباتوا على وجهي. تقدي تباتي به، حاولي انك تدخليه في البشره ديالك، تقدي تباتي به. هي غير ما ننصح انكم تباتوا بالكريمات الليليه لانك كتسد المسام ديال البشره، دوك المواد اللي فيها كيدخلوا المسام ديال البشره وكيبقاو هذا واحلين تم، يعني ما كيخرجوا. الغد اللي كتغسلي كتبقى ديك الماده لداخل وكتدير لك مع المده الرؤوس السوداء، يعني كتجمع شي على شي شي على شي شي على شي. هذا يفضل يستحسن انك ديري 3 سوايع ساعتين ومن بعد تغسلي وجهك بالماء الفاتر ثم الماء البارد وترشي تونر. كانت بشرتك جافه تحاولي انك ترطبيها. وفي هذا الكريم يمكن لكم اخواتي الا عاد عندكم هذا فيتامين او راهو رائع. اولا كيحافظ لكم على الوصفه كيعقمها، يعني ماده حافظه. ثانيا كيعطي نضاره واشراقه للبشره. هادو هما النصائح اللي غنقول لكم اخواتي العزات. اسمحوا لي طولت عليكم. وبالنسبه لهذا الكريم راه غيجمد لكم شويه لو وضعتوه في الثلاجه. حاولي انك دائما تستعمليه مده 10 ايام، يعني يوميا من الليل لليل حتى تكمل لك الكميه ديال الكريم. وكيصلح 10 ايام الى 7 ايام في الثلاجه على حسب درجه الرطوبه عندك انت في الثلاجه. يقدر يصبر عندك 7 ايام الى 10 ايام وانت تستعمليه من الليل لليل وتتبعي هذا الروتين. وباذن الله تعالى تلاحظي واحد النتيجه رائعه وما تخيليها. بتجربتي والله الا مجربه هذا الماسك ماشي مره ماشي جوج، راه ما شاء الله ما نحتاج نشكر لكم. ان شاء الله المكونات اللي فيه غادي يبرهنوا لكم هذه المساله. نخليكم على خير اخواتي العزات. ما تنساوني من لي لايك، تبارطاجوا القناه مع اصدقائكم في مواقع التواصل الاجتماعي. ولا كنتي اول مره كتشاهدي قناه داليا رميسه حاولي انك تفعلي زر الاشتراك وتفعلي زر الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد. اذا ما تنساو انكم تدخلوا عندي الانستغرام ديالي اللي نخلي لكم تصويره الانستغرام هون. اذا في امان الله، وصفات اخرى باذن الله تعالى.